السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. النهاردة إن شاء الله هنشرح على برنامج سيسكو باكيت تريسر أو اللاب إزاي نعمل شبكة وإزاي نعمل لها configuration، وإزاي بعد ما نعمل configuration نتأكد ونعمل بينج على الأجهزة نتأكد إن الأجهزة متوصلة تمام. نبدأ على بركة الله. أول حاجة نحط الراوترات بتاعتنا، نجرب النهاردة على 3 راوترات. تمام. نيجي نوصل الكابلات، ركز معايا كده، هنيجي نوصل يقولك في مشكلة. ركز، بيقول لك مفيش اصلا بورت توصل عليه اللاب. هنيجي نحط بورت في الراوتر. اول حاجه نطفي الراوتر عشان نحط اللي احنا عايزينه. قول له ويك تو تي، نشغل الراوتر. تمام. نعمل كده في باقي الرواتر. نطفي الراوتر، نحط السيريال بتاعتنا، شغل الراوتر. وده برضو نفس الكلام، نحط السيريال بتاعتنا، نطفي، شغلنا الراوتر كده تمام. نيجي نوصل، تمام، مش هيبقى في اي مشاكل. نوصل ده سيريال 01/0، تمام. 1/0 برضو، وده من 1/1 ل01/1، تمام. وبرضو نعمل كده نوت صغيرة ده عشان منتوش واحنا شغالين نكون عارفين احنا بنعمل ايه. دي وصفنا سيريال 01/0، ودي الاي بي اللي هندخله الراوتر 10.1.1.1، تمام. ده نفس الكلام، دي سيريال 01/0، اي بي 10.1.1.2، تمام. ده سيريال 01/1، واخد اي بي 20.1.1.1، تمام. دي السيريال 01/1 برضه، واخد اي بي 20.1.1.2، تمام. نلغي كده، ظبط بس الشغل. تمام كده احنا وصلنا الراوترات، ووصلنا الكابلات طبعا سيريال. وجهازنا احنا نشتغل عليه السيريالات بتاعتنا والاي بي، نبدأ نعمل لها configuration. ندخل على الراوتر الأول، CLI، قول له no، enter، enable، configure terminal، interface، serial. أول واحد سيريال 01/0، نقول له 01/0، تمام. هنقول له نو شت داون عشان يطبق الكلام اللي احنا بنقوله، تمام. نديله كلوك ريت 64,000، تمام. نديله اي بي والجيت واي، اي بي ادرس 10.1.1.1، جيت واي 255، طبعا يبقى الماسك بتاعه 8، يبقى .0.0.0. قول له انتر، تمام. نخرج من ده، نعمل الكلام ده برضه في باقي الرواتر. ندخل على الراوتر 2، نقول له نو، انتر، enable، configure terminal، تمام. interface، serial، دي برضو 01/0، تمام. هنقول له 01/0، نو. ركز معايا كده، أول ما نقول له نو شت داون، بص، أول ما ادوس انتر ده هتقلب أخضر دلوقتي، انتر، فعلا اخضرت، تمام. نظبط الريت بتاعنا 64,000، تمام. نديله اي بي والجيت واي 10.1.2، جيت واي 255، ماسك 8. في مشكلة، تمام. واقول له انت كده تمام. نظبط بقى برضو الراوتر التاني ده، احنا ظبطنا الطرف ده، نظبط مع الطرف ده واحنا برضو واقفين. نخرج الاول، نقول له اكزit، تمام. انترفيس، سيريال، ده طبعا ده سيريال كام، 01/1، نقول له 01/1، قول له انتر، نو شت داون. كله كريت بتاعنا 64,000. اديله الاي بي والجيت واي 20.1.1.1، تمام. الجيت واي 255.0.0.0، تمام. نخرج من ده، آخر راوتر نقول له no، enable، configure terminal، تمام. interface، serial 01/1، تمام. no shut down. ركز معايا كده، أول ما أدوس enter برضو دي حمرا اهي، اخضر، تمام. نقول الريت بتاعنا 64,000،
الأي بي 20.1 20.1.1.2 تمام. الجيت واي 255.0.0.0 تمام. كده احنا وصلنا كل الأجهزة وعملنا اي بي وجيت واي. نجرب نعمل بينج ونتأكد ان الأجهزة شغالة. هنقول له بينج 10.1.1.1 تمام. مش هينفع نعمل بينج واحنا اصلا على الكونفيجر، لازم نطلع بره على الهاش. هنقول له اكزit تاني، خرجني بره. نعمل بينج كده 10.1.1. اقول له انتر. لو جاب لي علامات تعجب، تعجب يبقى كده البنج شغال. اقول له انتر. فعلا سندنج 5 وريسيف 5 وجاب لي سكسيز تمام. كده البنج شغال. نبنج على الجهاز اللي جنبه. احنا كده بنجنا على الجهاز ده، نبنج على الجهاز ده اللي هو راوتر 2 تمام، اللي هو واخد جيت واي، واخد اي بي 20. اقول له بينج 20.1.1.2 تمام. فعلا بنج عليه. نجرب نبنج من الجهاز ده على ده. خرجني بره اكزit تمام. هقول له بينج 10.1.1.2 فعلا تمام. قال لي سكسيز وبنج تمام. طب هل ينفع نبنج من الجهاز ده للجهاز ده على الجهاز ده؟ طبعا لا. ما تيجي نجرب طيب كده. هقول له بينج 20.1.1.2 مبنجش اصلا. لانه اصلا ما ينفعش، احنا مش عاملين راوتنج. عشان نبنج على الجهاز ده على الجهاز ده لازم يبقى فيه راوتنج. والراوتنج ان شاء الله نشرحه في الفيديو الجاي. وبكده يكون الحلقة بتاعتنا انتهت ان شاء الله، ونشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.